شاركته معكم بالنسبة لولادي واللي تكلمت لكم على ولادي. غادي نعاود نجدد هذاك الكلام اللي قلت لكم. ما كنعرفهم ما كيعرفوني، الا مت ما يجيوش يحضروا ليا، وهما ها هما حدايا مجموع. جبت البنت الاولى وجبت الولد الثاني. انا كنقول لهم كلمة وحده، كلمة وحده اللي كنقولها لهم. اولا يمشيو عند عائلة باهم، ثانيا ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي اربعة. انا في الفراش، قابطه الفراش، كتقبطني hernie discale كتقبطني، وما كانش اللي فيهم كيجي يدق عليا. كانوا كيدقوا عليا ملي كنت كنحط ليهم الفلوس كانوا كيجيو يدقوا عليا. اما ملي قالوا لي الناس حليمة داك الروبيني خصك تسديه، اللي محتاج يجي لعندي، لا محتاجه هي تجي، الا محتاج هو يجي، غادي نقول لهم كلمة وحده، كلمة وحده وما نزيدش عليها. وقدامنا عيد الذكرى ديال المولد النبوي، كنطلب من الله سبحانه وتعالى يمحنهم كيف محنوني. كنطلب من الله سبحانه وتعالى، انا ساخطة عليهم، ربي وقلبي ساخط عليهم. اليوم القيامة، اليوم القيامة ضيعوا لي شبابي، ضيعوا لي صغري، ضيعوا لي حياتي. ربيت ليها بنتها، هو ضيعني، هو عارف كاع الجرائم اللي دوز وانا كنكوفري عليه. وكل ماشي الجهد ديالي والعصبية ديالتي، يكون ماشي القوة اللي عاطيني الله، كون دفنوني شحال هادي. واش نتوما كتعرفوا شحال ديال الامهات كيعانيو، شحال ديال الامهات كيستوفريو، شحال ديال الامهات كتخاد ليهم فلوس التقاعد ديالهم، وانتم يا باكين علينا. هادي مشات لهنايا، هادي عندي بومبا، عندي لكم واحد الاخبار باقا سخونة ما عند حتى شي واحد. سيروا عملوا جمعيات وسيروا شوفوا الامهات. اما انا باقا بصحتي، بفلوسي، بخدمتي، بديوري، بالاملاك اللي في سميتي اللي بنيتهم من بعد الطلاق ديالي. قبل الطلاق ديالي كانت عندي غير 26 عام، من بعد الطلاق ديالي وقفت كل شيء على رجليا. قريت الولد، قريت البنت، ربيت ليها بنتها، ما خليت، جريت الخدمة، الولاد، البنت بنتها، الولد ملي كنلقاه حدايا، مامو لاباس عليك، مامو اش اخبارك، tout de suite كنقول ليه اش بغيتي، شحال بغيتي. ودابا نبغي الناس تفهم بين ما عندي 59 سنة، ما غاديش نعاود نعيش 59 سنة وحدة أخرى، ما غنعاودش نعيشها. مسخيت الوالدين، وغادي نقول لكم هاد الكلمة ديال مسخيت الوالدين مناش خلاها واحد السيد اللي بلا ما نذكر الاسم ديالو غيمشيو يتلاحوا عليه. قال لي منين طاحت، قال له منين طاحت ديك الورقة، قال له من ديك الشجرة. قال لي جبتيهم من ديك العائلة، راهم خرجوا لديك العائلة. انا اللي كنطلب منكم، انا الولاد اللي نكون في الفراش ديالي وانا دابا كندوي معكم والظهر ديالي كيتقطع ليا، الولاد اللي نكون في الفراش ديالي ونعيط عليهم عتقوني عتقوني، راه ملي كتشدني l'hernie discale راه سناني ما كنبقاش نقدر نبقى نحركهم. البنت كدوز عليا بالطوموبيله ديالها، كنحلف لكم بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، كدوز عليا بالطوموبيله ديالها. علاش؟ ملي كيسولوهم العائلة والناس كيقولوا لهم مالكم كتعاملوا مع امكم هكا وامكم عاملاتكم بحال الامراء، قال لك علاش ما سافرناش في ال car بحالنا بحال الناس، بغاوني انا نسافر في ال car. علاش؟ ما درتيش لينا الطون والخبز والحرور بحالنا بحال الناس. علاش وعلاش وعلاش علاش صيفطها لامريكا كتعنقر وهي ما عندهاش حتى 9 سنين؟ هو يتسارى العالم كله وهي وكذلك تسارت العالم كله في ديك الوقيته اللي انا خدامه فيها. دابا انا كنقلب على moyen واحد اللي كنقلب عليه، moyen واحد اللي كنقلب عليه، وهي نبيع هاد الدار، هاد الدار اللي انا ساكنة فيها نبيعها. ما بقيتش كنحمل نجي حتى نبات هنايا، نبات في هاد الدار. ما بقيتش كنحمل نجي نبات في هاد الدار. كنقلب على دار وليكون يكون بيت وكوزينه، خارج من هاد المدينه، هاد الدائرة اللي انا فيها، باش ما نبقاش نشوفهم. ملي تعود بنت بنتي ربيتها وكبرتها، وما نقولش لكم واش خسرت عليها، ما نقولش لكم واش خسرت عليها. كتشوفني وكتخبى تحت الطوموبيلات. خرجت من الدار من عندي من هنا عندها 15 سنة. البنت كانت ساكنة غير هنا ورايا، بيني وبينها جوج ديال الموبلات، جوج ديال الموبلات اللي بيني وبينها. كتعطي الوقت للصحابات، كتعطي الوقت للحتيت، نهار كله هي في التليفون وفي ال clavier، ما عندهاش الوقت الام ديالها. الولد وكذلك، هادي 3 ايام عيطت عليه، قلت ليه راني كنموت، قلت ليه راني ما بغيتش نعيط لل SAMU باش ما يديونيش l'hôpital. بقوة ما تعذبت مع هاد الولاد وتمحنت معاهم، الشوف نزل ليا من عينيا، ما بقيتش كنشوف مزيان. كل 6 شهور نمشي نحط انايا 800 اورو، 900 اورو ديال البشرة ديالتي. علاش جيت نعاود لكم هاد الشيء؟ على ود عيطوا عليا الناس فاش حطيت لكم الرقم ديالي وتيقولوا لي لا ما خصكش تعملي هكاك، لا ما خصكش تعملي هكاك. وانا لا بقيت على هاد الحالة اللي انا فيها، ملي غادي نعمل 60 عام غادي يوقع ليا ما وقع العيالات اللي كيعيطوا ليا وكيقولوا ليا كيحيدوا لينا التقاعد ديالنا، كيحيدوه لينا من يدنا. تخيلوا بقوة الولد اللي كيغبر عليا، كنتخلع، كيحسب ليا وقعت لي شي حاجة. كنمشي عند البلاصة فين كيجمع مع صحابو، كنقول لهم الا كانت شي حاجة غير قولوها ليا. كيقولوا لي عاد كان معنا غير دابا وبقاي واقفة غنمشيو نجيبوه. كنقول لهم لا صافي، ملي قلتوا لي كان معاكم صافي. اما البنت عائلتي خوتي قالوا لي كتكرهك بحال اللي كتكره فلسطين اليهود، هكذا قالوها لي خوتي، قالوا لي كتكرهك بحال اللي كتكره فلسطين اليهود. ياك الحبيبة، وردي لي غير داك المال اللي خسرت عليك، ردي لي باش نشري 3 ديال البارطمات في الشونزيليزي خسرتهم عليك انت وخوك. تفكري فين كنتي كتغداي، كنتي كتغداي في تريانو بالاس من لحد لحد، كنتي كتقبطي ال goûter ديالك في الصالون ديال ماريان انطوانيت، كنتي ملي كتعياي من تريانو بالاس كنت كنديكم ل Trois Marches. سيرو سولو على les Trois Marches، فين كنتو كتاكلو، فين كنتو كتشربو. ملي كيتقدموا ليا رجال اش كنقول انا في عقلي؟ طامعين ليا فزقي، وانا ما كانش كيحسب لي، ما كانش كيحسب ليا بالمزقي غيجي واحد النهار اللي غيطمعوا فيه ولادي. ولادي 38 سنة وانا هنا، 38 سنة باقي كاع ما خديت التقاعد ديالي. عندي مشكل في الدار ديالي، ولو ندخل البلاد خاصني نرجع على قبل الدواء. بغاوني نمشي للمغرب في دقه وحده، قال لك سيري بحالاتك، سمحي في التقاعد ديالك، سمحي في كل شيء وسيري للبلاد، وداكشي اللي غادي يجيك نصيفطوه ليك. البنت عمرها ما هزات التليفون. بيني وبينكم الله، عيد الميلود ها هو جاي، عيد الذكرى ديال المولد النبوي ها هي جاية. يا البنت ما شفتهاش ملي جيت من المغرب. ملي جيت من المغرب وهي كتسكن غير هنا حدايا. لهذا وليت كنقول من الاحسن نخوي انا نخوي هاد الدائرة اللي انا ساكنة فيها. واش كتكوني غاده ماشي غير انايا، راه ما كنبكيش عليا انا، وما كنبكيش على، راه كنبكي على الامهات اللي اتصلوا بيا، كل وحده واشنو كتقول لي بنتي عملات فيا، وحده كتقول لي بنتي تركات فيا، وحده كتقول لي ولدي عمل فيا، وحده كتقول لي ولدي ترك فيا، وحده عاد قطعت معاها قالت لك البارح ولدها دفعها واحد الدفعة دخلات في البلاكار هكا دخلات فيه. وحنا شنو؟ لا ما تقوليش على ولدك ديك الكلمة، لا بقاي ساكته، لا حشومه، لا الحشومه وهي الدعاره اللي كتشوفوها بعينكم وكتسكتوا عليها، هذيك هي الحشومه. الحشومه ملي كتكونوا تاكلوا في اللحم بعضياتكم، شي كيتحتت في شي، هذيك هي الحشومه ومقيده عليكم عند الله. اما انايا خدمت وردمت وخرجت مع 5 الصباح وما طلبت لا مصروف، حمد سمحت في الجمل وما يحمل. اشنو طلبت في المحكمة؟ طلبت الطلاق، ما خرج ليا على 3 سنين عاد باش خرج ليا، والمحاميه كتاكل فيا. علاش؟ على ود انا طالبه الطلاق، هو كيقول لهم لا ما نطلقش، بات ولادي كيقول لهم لا ما نطلقش. 3 سنين عاد باش خرج ليا الطلاق ديالي. الوقت اللي خرج ليا الطلاق ديالي هزيت ولادي وبغيت نمشي l'Italie، قلت للمحاميه ديالتي، قلت لها صافي غادي نرجع للبلاد اللي كنت عايشه.